السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد رئيس الجامعة، السادة الشيوخ، السيد قاضي الشرطة، الأساتذة، إخواني الطلبة والطالبات، الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي ليست محاضرة، ولكن هي فرصة أن نكون في ديانة العزيزة ونكون جغرافيا في هذا الموقع المميز وهذا الحرم الجامعي، جامعة ديالى المميزة. سمعنا عنها سابقا واليوم نراها بأم أعيننا، وحقيقة نفتخر كعراقيين بهذه الجامعة. وأيضا أنا نصف الثاني كحامل شهادة الدكتوراه بالإعلام من كلية الإعلام جامعة بغداد، فنصفي الآخر الأكاديمي أيضا يفتخر بأن أتواجد في مثل هكذا جامعة ومثل هكذا أساتذة وطلاب مميزين. إخوان، الحرب النفسية الكل يعرف أصبحت اليوم هي المحرك الرئيس لكل الحروب، وعندما نرجع بعقارب الساعة إلى الوراء لسنة ونيف نرجع إلى ما حدث من أحداث مؤسفة في الموصل وصلاح الدين وفي محافظتكم العزيزة هذه. بالتأكيد ما استخدم فيها هي أدوات القتال النفسي التي استخدمت بطريقة سيئة من قبل عدونا الإرهابي داعش. بالتأكيد الإرهاصات اللي حدث كنا عشناها وكنا جزء من لحظات وساعات كانت مؤسفة، ولكن هذا واقع الحال، حدث ما حدث. وعندما ننظر بعين العلم والمعرفة، وعندما نتمحص فيما حدث ونقوم بتشريحه علميا بأساليب البحث العلمي وبأدواتنا العملية، نرى أن ما حدث كان فيه جزء كبير جدا ومساحة تحرك عريضة للشائعات. الشائعات لعبت دور كبير في تلك المرحلة، بل أن الكثير من قواتنا الأمنية والكثير من جمهورنا لم يقاتل أو ترك ساحة القتال أو تسبب في مشكلة معينة بسبب الشائعات. والشائعات استخدمت من قبل الكثير من القوى منذ بدء التاريخ لحد هذا اليوم، ولكن بطبيعة الحال أنه الإنسان لا يتعظ أو لا يستفاد من دروس الماضي. أحداث الموصل ولي المؤلف في هذا الموضوع كانت واضحة، كانت شائعات، كان هنالك أيضا إشكالية لنقل بها ونتكلم